أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، أذهب البعث رب الناس واشفي أنت شافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجسام ومن سيء الأسقام. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، لا بأس طهورا إن شاء الله. الحمد لله الذي آفاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفصيلا. آمين ثم آمين. وصلى الله على النبي الكريم برحمتك يا